Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo de la consommation. Donc, le dernier point, le comportement du consommateur. Donc, déjà, notre définition est type, structure et évolution. Donc, dans la vidéo, on va dire le comportement du consommateur. Donc, déjà, le comportement, le comportement du producteur. D'abord, on va le comportement du consommateur. Le comportement du producteur في الcours ديال البرودكسيون قلنا que le producteur كيدير des calculs et des raisonnements pour augmenter la productivité avec moins de charges. Donc حتى الكونسوماتور راه عنده des besoins illimités. Donc حنا عارفين بان الاحتياجات ديالنا ما محدودينش مي البودجي ديالنا محدود. Donc تيكون عندنا هاد الكونترانت ديال البودجي او الريفوني اللي كنشدو. Ce qui fait le consommateur doit faire des choix. Donc, il y a بزاف ديال les biens ولكن خاصو يدير des choix dans le cadre de son revenu. Donc, خاصو raisonner ou يدير des calculs pour satisfaire ses besoins. D'accord? Donc, هادشي اللي عندي à l'instar du producteur, le consommateur est supposé aussi raisonner et faire des calculs pour mieux satisfaire ses besoins sous la contrainte de son budget. Donc, il n'a pas de possibilité illimitée pour consommer. Donc, il consomme librement, il a des possibilités illimitées. Non, il a des possibilités limitées. لحقاش عنده واحد الرevenu او le budget اللي هو limité. Donc, il doit faire des choix dans le cadre de son revenu. Donc, le comportement du consommateur, il y a deux approches. Il y a l'approche ordinale ou l'approche cardinale de l'utilité. D'accord? Allez, nous voyons tout d'abord l'approche ordinale de l'utilité. Mais avant de voir l'approche, nous voyons tout d'abord l'utilité. D'accord? L'utilité, il y a la satisfaction présentée par la consommation. L'utilité, il y a la satisfaction ديالنا. مثلا انا عندي واحد البوزوان غناخذ ان بيان كي بيرمي دو ساتيسفير هذاك لو بوزوان ديالي وغنحس كو هاد لو بيان اللي خديت ساتيسفي ليا لو بوزوان ديالي. مثلا يقدر يكون ساتيسفا 10% او لا يقدر يساتيسفي ليا لو بوزوان 100%. ونفس لو برودوي غادي ساتيسفي لي انا ان بوزوان يقدر واحد اخر ما يساتيسفيش ليه هذاك لو بوزوان. دونك ليتيليتي راه كتبقى غولاتيف وكتختلف من اون بيرسون لون اوتر. مثلا نعطيو ان اكزومبل بسيط. جاني لاطش هذا ان بوزوان بور لي ساتيسفير شنو غادي ندير؟ غناخذ مثلا ان فير دو. انا ان فير كاس واحد ديال الماء صافي غادي ساتيسفي ليا لو بوزوان ديالي 100%. الوغ واحد اخر خاصو مثلا دو فير بور ساتيسفير لو بوزوان ديالو ديال لاطش او لا واحد اخر يقدر يكون خاصو 3 فير. دونك هنا ليتيليتي هو داك لا ساتيسفاكسيون تيري من هذيك لا كونسوماسيون ديال ان بيان ان برودوي. داكور؟ دونك ليتيليتي اللي خديت انا من داك الكاس ديال الماء ماشي هي نفسها اللي خدا الاخر. داكور؟ دونك ليتيليتي كما قلنا كتختلف من شخص لاخر. دونك هي ريلاتيف على حساب شاك بيرسون وكيفاش بشحال كيقيس هو لا ساتيسفاكسيون ديال البوزوان ديالو غتكون مختلفه على كل من واحد لواحد اخر. داكور؟ دونك l'approche ordinale de l'utilité. Selon cette approche, le consommateur ne peut établir qu'un classement de ses consommations par ordre de préférence, pouvant préférer telle combinaison de biens à telle autre puisqu'ils lui procurant plus d'utilité. Donc, à l'حساب هاد l'approche, تيكون هنا دي كومبينيزون يعني كنجمع ما بين ان برودوي دو برودوي 3 برودوي على حساب البودجي ديالنا. مثلا نقدر عندي 3 ديال لي برودوي. مثلا انا بغيت نختار عندي 3 ديال لي برودوي. مثلا عندي ان فير دو عندي ان بتي بان وعندي ان بان فيه باغ اكزومبل فروماج. مثلا هادو 3 برودوي عندي. انا مثلا نقدر ناخذ كاس ديال اتاي مع 2 بتي بان مع ان مورسو دو بان. واحد اخر غادي ياخذ 2 فير دو تي 2 بتي بان و ان مورسو. دونك هنا تيكونوا دي كومبينيزون على حساب البودجي وعلى حساب البريفيرونس دو شاك بيرسون. دونك كل واحد اشنو كيعجبو. داكور؟ هذه هي لابروش اوردينال يعني كيكون عندي غير دي كومبينيزون دي برودوي والكلاسمون تيكون على حساب لو كونسوماتور باغ اوردر دو بريفيرونس ديالو يعني اشنو كيفضل على اشنو. داكور؟ نشوفوا ان اكزومبل pour concrétiser les choses. و l'exemple اللي غادي ناخذو هو l'exemple اللي كاين عندنا في المقرر. Samir est un élève en sciences économiques
sa famille lui réserve un budget de 360 dirhams par mois. Il répartit généralement ses loisirs entre la lecture des livres et le cinéma. Pour le mois de décembre, la place du cinéma est de 30 dirhams et le prix moyen des livres achetés est de 60 dirhams. Donc, هنايا سمير عاطينو مالين دارهم un budget de 360 dirhams par mois. Donc, les loisirs ديالو كيختلفوا ما بين السينما la séance 30 dirhams ou le livre moyen ديال le prix ديالو 60 dirhams. Donc, هنا عندنا le niveau de satisfaction, عندنا النيفو الأول الثاني الثالث. Donc, النيفو الأول بحال لي كومبينيزون كي اوفرون لا ميم ساتيسفاكسيون. يعني مثلا الا دار حصه ديال السينما شا مره السينما وشرا 5 ديال لي ليفر غادي تعطيه ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون الا مشى 3 فوا للسينما وخدا 3 ليفر. لا ميم شوز الا مشى 6 فوا للسينما و 1 ليفر. دونك هنا سو سون دي كومبينيزون اللي كيعطيو ميم ساتيسفاكسيون بالنسبه لليف ديالنا اللي هو سامي. النيفو الثاني هو هذا مثلا 2 séances cinéma 7 livres 4 séances 5 livres ainsi de suite. Donc عنده 3 niveaux de satisfaction. Donc هنايا هاد لي كومبينيزون غادي نشوفوا واش كيتحقق فيهم هذاك الشرط او لا البودجي ديالو قادر انه يساتيسفي ليه هاد لي كومبينيزون هادو. مثلا ناخذ باغ اكزومبل النيفو الثاني نيفو دو ساتيسفاكسيون الثاني ديال 2 séances ديال السينما 7 livres. دونك هنا 2 séances قلنا السينما ب 30 درهم 2 séances غتجيب لنا 60 درهم و 7 livres كل ليفر ب 60 درهم غادي تجيب لنا 420. دونك في التوتال 480 درهم. دونك البودجي ديالو ما كيسمحلوش انه ياخذ هاد لا كومبينيزون. D'accord. Donc, خاصو adopter une autre combinaison اللي البودجي ديالو قادر انه يغطيها يكوفريها. Par contre, l'exemple الثالث اللي هو 8 séances ديال السينما و 2 livres 8 séances ب 30 درهم تعطينا 240 و 2 livres ب 60 درهم تعطينا 120 سكيفي غتعطينا 360 درهم. Donc c'est une combinaison اللي هي optimale بالنسبه لمسيو سامر. دونك هادو دي ديفيرون كومبينيزون خاصو يشوف غير لا كومبينيزون اللي البودجي ديالو كيما قلت لكم قادر يغطيها و باغ اوردر دو ريفيرونس ديالي شوف هو الا كان تيبغي السينما اكثر من لي ليفر غيكثر من لي سيونس ولا كان العكس راه غادي يكثر من لاشا ديال لي ليفر. دونك هنا قلنا هاد لابروش هادي سهله تكون غير على حساب لوردر دو بريفيرونس ديال كل واحد. داكور. Donc, nous avons l'approche cardinale de l'utilité. Selon cette approche, le consommateur est capable de mesurer la satisfaction retirée de la consommation d'un bien ou service. Il s'agit de maximiser l'utilité totale pour un budget donné et pour des prix de produits déterminés. Donc, cette l'approche هذه هنا le consommateur قادر يعرف او لا قادر يميزوري يقيس لا ساتيسفاكسيون ديالو من لا كونسوماسيون دان بيان. علاش؟ باسكو تيكون عنده غير برودوي واحد. دونك هنا لو كونسوماتور اشنو كيدير الماكسيميز ليتيليتي يعني كنكونسومي هذاك لو بوزوا حتى كنشبع مي على حساب لي بري على حساب البري ديال هذاك لو بيان. دونك كما قلنا توجور تيكون عندنا الكونترانت ديال البودجي. داكوغ عندي واحد لو برودوي داير 2 درهم انا عندي البودجي ديال 10 درهم راه لو ماكسيموم انني ناخذ 5 تاع لي برودوي. دونك هنا غادي واخا يكون مازال خاصني مازال ما وصلتش لا ساتيسفاكسيون توتال مي راه البودجي صافي حبسني عند 5 وممكن ناخذ غير 3 ولو بوزوان ديالي يكون صافي ساتيسفي 100%. دونك راه غادي ناخذ حتى نكون صافي ساتيسفي 100%. دونك هنا سهله كان ماكسيميزيو ليتيليتي ديالنا على حساب لي بري ديال لي برودوي ديالنا bien sûr ديما عندنا الكونترانت ديال البودجي. دونك شوفوا ان اكزامبل غنشوفوا deux exemples exemple cas d'un seul produit ou exemple cas ديال deux produits. Les niveaux d'utilité procurés par la consommation d'un verre de lait هما عندي زيرو ليتيليتي غتكون زيرو عندي فاش شربت كاس ديال الحليب ليتيليتي 6 بحال قسناها ب 6 يعني ساتيسفيت البوزوان ديالي لواحد المستوى تاع 6. من بعد فاش خديت 2 فيغ دو لي وصلت ل 10 من بعد فاش خديت 3 فيغ دو لي وصلت ل 12 من بعد فاش زدت لو 4 بقيت في 12 لو 5 نزلت.
d'accord. Donc هنا وحنا تنكونسوميو ان برودوي وحنا كنساتيسفيو لو بوزوان وليتيليتي صافي كتنزل ديال هذاك لو بيان. علاش؟ لحقاش تنبقى انا كنكونسومي ان برودوي باردون غدا وكنشبع حتى فواحد الوقيته كنوصل لا ساتوريتي. مثلا هنا فاش خديت 3 فيغ دو لي صافي راه وصلت لو ماكسيموم ديالي اللي هو 12. فاش كنولي نزيد ما كتبقاش تنحس بانني راه مازال عندي ان بوزوان، صافي لو بوزوان الي ساتيسفي. من بعد الا بقيت تنكونسومي يقدر كاع تكون عندي شي حاجه اللي هي نيجاتيف، يعني يقدر يضرني او لا يمرضنا. باغ اكزومبل بحال لي ميديكامون، لو كا ديال لي ميديكامون الا خدينا لا دوز كتر من هذيك اللي خاصنا ناخذو نقدروا نمرضوا. لا ميم شوز حتى بالنسبه لا كونسوماسيون ديال لي برودوي العاديين. الا انا بغيت نشرب لو لي ما يمكنش ليا ناخذ 10 الكيسان ولا، دونك ما يمكنش كنوصلوا غير لواحد 2 3 فيغ دو لي راه كنكون ساتيسفيت لو بوزوان ديالي. دونك نحسبوا ليتيليتي مارجينال. شنو هي ليتيليتي مارجينال؟ تو دابور هي لا كونسوماسيون دون اونيتي سوبليمونتير. باغ اكزومبل ناخذ ليكزومبل ديالنا فاش كنزيد كاس اخر ديال الحليب شحال كتولي عندي ليتيليتي. دونك في نيفو 0 راه ما كتكونش عندي. النيفو الثاني شنو كنديرو؟ كنحسبو. دونك فاش شربت كاس ديال الماء عندي ليتيليتي 6، فاش شرب 2 الكيسان ديال الماء ولات ليتيليتي عندي 10. دونك شحال زادت ليا ليتيليتي؟ ب4. كيفاش كنحسبوها؟ كناخدو 10 موان 6 على 2 موان 1. في 3 فيغ دو لي ليتيليتي عندي 12، غادي نقصها من ليتيليتي ديال 2 فيغ اللي هي 10 هي 2. دونك ليتيليتي مارجينال هي لا كونسوماسيون ديال اونيتي سوبليمونتير شحال جابت ليا اولا شحال زادتني ديال ليتيليتي. داكور. دونك يا لا ديفيرونس ما بين ليتيليتي توتال ديال دابا ناقص ديال اللي من قبل انسي دو سويت. دونك فاش خدينا 5 فيغ دو لي عطاتني ليتيليتي 10 نقصات، دونك 10 موان 12 اللي عطاتني في الكونسوماسيون ديال 4 فيغ دو لي. دونك هنا ليتيليتي مارجينال عندنا موان 2. دونك هنا راه ساتيسفيت لو بوزوان وداكشي اللي زدت راه ما بقاش كيساتيسفي البوزوان. دونك غادي تولي عندي واحد النتيجه اللي هي عكسيه. داكور. دونك ليتيليتي توتال في الاول كما غادي تردوا البال باس par une phase croissante. دونك ليتيليتي ديالي غادا وكتزاد. انا كنساتيسفي تنشرب مثلا كاس الحليب نبقاو ديما في ليكزامبل ديالنا ساتيسفيت البوزوان ديالي. فاش زدت جوج زدت ساتيسفيت البوزوان ديالي، الثالث زاد ليا عاوتاني. دونك صافي من بعد راه كنوصل للستاغناسيون اولا لا ساتوراسيون. فاش خديت 3 الكيسان زدت الرابع صافي لا وصلت لا ساتوراسيون سيتادير الاشباع. من بعد فاش كنشبع الا زدت كونسوميت راه ليتيليتي ديالي ديكوا. دونك تيوليو عندي نتائج اللي هما عكسيين. ليتيليتي مارجينال اي ديكرواسونت كتبقى غادي وتتنقص. علاش؟ كار فور اي ميزور دو لا كونسوماسيون لي بوزوان ديالي ديمينيو. دونك تيكون عندي في الاول عطشانه بزاف وانا كنشرب وانا صافي العطش ديالي تينقص. داكور. البوزوان ديالي تينقص حتى ما كيبقاش عندي كاع لو بوزوان. هنا كما قلنا الا زدت كونسوميت راه غير تتكون عندي نتائج كما قلنا عكسيه. Si un consommateur a un seul produit à consommer, il va le consommer jusqu'au point de satiété. Donc هنا باينه لابروش ديالنا. الا كان عندي ان برودوي كيفاش غادي نخدم معاه؟ غادي نكونسوميه حتى نوصل حتى نشبع لا ساتييتي لا ساتوراسيون صافي وكنحبس. يعني كنكونسومي فيه لو ماكسيموم. اون فوا كنشبع كنحبس كما قلنا توجور سو لا كونترينت بودجي. نشوفوا اكزامبل ديال دو برودوي. Donc, dit Monsieur Mohamed a le choix pour son petit déjeuner entre divers combinaisons de consommation de petits pains et de thé. Donc, le budget dialo 18 dirhams, le petit pain 2 dirhams ou le thé 2 dirhams. Donc, le nombre de petits pains. Donc, فاش Monsieur Mohamed consomme un petit pain, عطاتو ليتيليتي 10. فاش زاد petit pain اخر 18. La troisième petit pain عطاتو واحد ليتيليتي ديال 24. 4 28 5 30 6 30. دونك هنا وصل لا ساتوراسيون.
بالنسبه لي verres de thé donc فاش كونسوما un verre de thé عطات واحد ليتيليتي ديال 12 2 verres de thé 23 3 32 4 verres de thé 39 5 43 6 13 43 donc نحسبوا l'utilité marginale كما قلنا هي la différence ما بين مثلا deux petits pains moins un petit pain l'utilité ديالهم على le nombre de petits pains ديالهم ou la même chose بالنسبه لي verres de thé donc un petit pain 10 moins 0 على 1 moins 0 غتعطيني 10 بالنسبه ل deux petits pains 18 moins 10 على 2 moins 1 هي 1 donc هي 8 24 moins 18 على 3 moins 2 عطاتني 6 donc عندي 10 8 6 4 donc هنا قبيله l'utilité marginale تتبقى غادي وكتنقص لحقاش au fur et à mesure le besoin ديالي تيبدا غادي وكينقص donc تنبدا غادا وكنشبع داكوغ دونك فاش كتولي هنايا زيرو صافي راه ما كايناش عندي واحد ليتيليتي داكوغ دونك في لو كا دو برودوي كيفاش غادي ندير لا كونسوماسيون ديالي الا كان هادوك لي دو برودوي عندهم لو ميم prix donc هنا il suffit de comparer les utilités marginales des deux biens pour faire son choix donc يعني كنقارن ما بين l'utilité marginale ديال هادوك لي دو برودوي مادام البري ديالهم واحد دونك كنقارن غير ما بيناتهم هما بجوج يعني ما غنبقاش ناخذ بعين الاعتبار لو بري بويسك عندهم ميم بري c'est-à-dire غادي يختار هذاك لو كونسوماتور la combinaison de quantités de biens pour lesquels les utilités marginales sont égales d'accord إنتا ولاو عندنا هنا les utilités marginales égales نشوفو في لو طابلو ديالي عندي l'utilité marginale égale عندي هنا 4 l'utilité marginale ديال les petits pains و 4 ديال l'utilité marginale ديال verre de thé d'accord donc هاد 4 علاش كنهضروا l'utilité marginale ديال les petits pains و l'utilité marginale ديال لي فيغ دو تي عندنا هنا بجوج 4 4 دونك الا ردينا البال كاين عندنا 0 1 ما عنديش هنا 1 2 3 4 عندي 4 5 6 ما عنديش دونك امتى ولات عندهم ايغال في 4 بتي با اي 5 فيغ دو تي هذه هي لا كومبينيزون اوبتيمال بور مسيو محمد دونك حنا شنو غادي نفيريفيو غير واش لو بودجي ديالو كيكوفري ليه هاد لي 4 بتي با et 5 verres de thé. Donc, là, شحال les petits pains ou les verres de thé 2 dirhams. Donc, 4 fois 2, ça s'atteint à 8. 5 fois 2, 4 s'atteint à 10. 8 plus 10, 18. Donc, le budget dialo exactement هو هذاك. Donc, هذه هي la combinaison optimale اللي خاصو يوبتي ليها مسيو محمد في هذا l'exemple. D'accord? دونك قلنا فاش يكون عندنا البري اونيك راه كنكومباريو ما بين لي زيتوليتي مارجينال فاش يكونوا لي زيتوليتي مارجينال سون ايغال هذوك لي كونتيتي راه هي لا كومبينيزون اوبتيمال او كا او ما كانوش لي بري بحال كانوا ديفيرون pour les deux produits donc هنا ما غاديش نقارن غير ما بين لي زيتوليتي donc il ne se fait pas de comparer les deux utilités marginales mais encore faut-il les pondérer par le prix des produits. Donc là, on dira la pondération par les prix. La combinaison qui procure l'utilité totale la plus élevée pour ce revenu, il y a la combinaison optimale. On a le même exemple, mais avec des prix différents. يعني ناخدو هنا que هادوك les petits pains, يعني on suppose que هادوك les petits pains 2 dirhams ou le thé 3 dirhams. دونك كيفاش غادي نخدمو هنايا دونك ليتيليتي مارجينال راه هي لا ميم يعني راه خدمنا على نفس ليكزامبل غادي نجيو هنا وناخذوا ليتيليتي مارجينال بونديري بار لي بري سيتادير بونديري بار لي بري يعني هذيك ليتيليتي مارجينال اللي عندي غنقسموها على لو بري دونك هنا غنقسموها على 2 درهم وبالنسبه لي فيغ دو تي ليتيليتي مارجينال غنقسموها على 3 dirhams. Donc, هادشي كامل نقسمو على 2 2 2. Donc, عطاتني في الأول 0 5 4 3 2 1 0. بالنسبة لي فيغ دو تي غادي نقسمو على 3 dirhams. هو لو بري ديال ان فيغ دو تي. Donc, l'utilité marginale على 3 عطاتنا 4 3,67 3 2,33 et 1,33.
دونك بنفس الطريقه اللي خدينا فاش يكونوا متساويين ليا ليتيليتي مارجينال، هنا غادي ناخذوا اللي مساوي ليا في ليتيليتي مارجينال بونديري بار لي بري. دونك غادي نشوفوا 5 ما عنديش، 4 عندي، دونك عندي هنايا 4. دونك ناخذوا لا كومبينيزون ديال دو بتي بان وهنايا 4 جات ليا ان فير دو تي. دونك دو بتي بان ب 2 درهم هي 2 fois 2 4 و ان بتي بان 3 درهم. دونك 4 plus 3 دونك هي 7 درهم alors que البودجي ديالو 18 درهم. دونك ماشي هذه هي لا كومبينيزون اوبتيمال. غادي نشوفوا عاوتاني عندنا هنايا ليغاليتي بين 3 بتي بان عطاتنا l'utilité marginale pondérée par les prix 3 وحتى في لي نومبر دو فير دو تي عطاتنا 3 فير دو تي. دونك 3 بتي بان 2 درهم 6 درهم وعندنا 3 درهم 3 فير دو تي 9 درهم. دونك 9 بلس 6 عطاتنا 15 درهم. دونك بعدا هنا راني خديت لو ماكسيموم من البودجي ودرت لو ماكسيموم دو كونسوماسيون ديالي اللي هو 3 بتي بان افيك 3 فير دو تي. دونك هذه لا كومبينيزون او لا ليتيليتي توتال لا بلوس élevée pour ce revenu. هذه لا كومبينيزون اللي عطاتهم ليتيليتي بلوس élevée. D'accord. Donc j'espère le comportement de consommateur حتى هو يكون واضح. Donc هذا كما قلنا le dernier point à voir في le chapitre de la consommation. À la prochaine vidéo inchallah اللي غادي يكون على la deuxième utilisation de revenus, à savoir l'épargne. Au revoir.